تسجيلات العمر، تسجيلات العمر يعني وقطع. قربوا قربوا هون شباب، بدي اسمع صوتكم. قربوا هو. انا مش عارف انام، سمعني صوت السلام. شباب كمان، ايوه. صاحي. انا جيت على كفين، جيت على كفين كنت نايم، بس شو جيت على كفين اغني لعيون تسجيلات العمر. اطلع معي اقول لك شو كنت اغني. صاحي ومش شايف قدامي، فين النضارة عيني تعبانة، حاسس واجع جوا دماغي مع اني شربت اتنين قهوة. لما تخوت نشوي بلاش دوشة، حاسس حالي. كنا مع بعض كمان مرة، كمان مرة مع تسجيلات العمر. جيت على كفين نايم، جيت نايم وشرف خواتي جيت نايم، صحتوني شو جيت اقول. صاحي ومش شايف قدامي، فين النضارة عيني تعباني، حاسس واجع جوا دماغي مع اني شارب اتنين قهوة. لما تخوت نشوي بلاش دوشة، حاسس حالي رح افشل، امي طلبت مني اعمل دوشة، دو دو دوشة. هيا تسجيلات الامل، وينه تسجيلات الامل؟ ما هذا يعني، هذا تسجيلات الامل وقطع. لحظة شلاليت هلا. لعيون اخو العريس مراد، مراد على انضار. شباب اسمع، عقلي تخدر ووجهي مخربط، شايف بحيرة انا مضطر اني اشمر، رجلي بزك زك، جسمي بفك فك، مرة واحدة لقيت حالي بغني بام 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 بام. سلاخ، هذا سلاخ، ما حداش يخاف، سلاخ يعني مراد، يعني كفين، يعني الدولة. وانا ارفع ايدك فوق بالعافية مش بالزور. يا تسجيلات العمر. شباب يلا مع بعض، مع بعض. الجودي اجا. ارفع ايدك مع تسجيلات العمر، قولوا ما. لعيون تسجيلات الامل واحلى التسجيلات. كمان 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 كمان، ارفع ارفع مع تسجيلات الامل. قاعد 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 ولا بيا ولا عليا يا جماعة، انا شايف كانت فضائية. اسمع كمان مرة، بدي اسمعكم ترند مع تسجيلات العمر. احنا اسمع بس شوي، هذا الترند، الأمل، مع تسجيلات الأمل والعمر. احنا بنسكرش، احنا كيفنا من الله. العالم شو بتقول بهمناش، احنا بنسكرش، احنا كيفنا من الله يا منور. شو بنقول؟ صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسكر، رحنا قعدنا ادالي الكاس، قلت له بلاش انا مش بسكر. طلبت عصير، ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير، انا قهوة بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام. كيفنا من الله. جودي ابو عيشة اقوى من الحشيشة، قول له يا ابو خالد، قيادات يا ابو خالد، ابو خالد مش ناسي على راسي. يا حمود الجاسر حبيبنا والكل شباب، يعطيكم العافية، انبسطنا معكم. شباب نسينا نقول لكم انه قرب عيد الضحية، شارد على السعودية. شباب.